أنا اسمي أحمد من كفر مبودة، عم بشتغل هون كومجة من أول ما نزحنا لهلأ. جاي صار يضربنا، قتل أخوي. جاي صار يضربنا، ما خلانا نتعلم عز عز. قتل أخوي وجدي قبالي. نحن ايش فرقنا عن أطفال العالم؟ عم يتعلموا وما خلونا نعيش حياتنا ولا نتعلم على السوا. صار يضربنا بالطيارات الروسية والسورية. أتمنى أرجع دارنا وأرجع مدرستي، شوف رفقاتي. وأنا كل نهار عم اشتغل هون بين الشحم والزيت.